السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناة عمو الباريزي. تحياتي للجميع المشاركين والمشاركات ومغاربه العالم فيما كانوا داخل الوطن وخارج الوطن، مرحبا بكم. اليوم اضطريت باش ندير واحد الفيديو اللي يعني ضرني بزاف وشوها للسوشيال ميديا عامة ومغاربه العالم عامه. واحد الفيديو اللي توصلت به واحد الشخص تيشجع الدعاره وكيشجع الفساد، وكيفاش انك تصور انسانه وكتقول تحية الدعاره. خليكم نسمعكم الفيديو وانتم اللي غتحكموا. خوتي نستمع. واه، ها هي قتل، وتبارك الله على هدى، عاشت هدى النشطة وعاشت الدعارة. عاشت الدعاره، ما حشمتي ما راعيتي، عاشت الدعاره. حاليا انت في المالديف كدوز ايامات ولد الفشوش، كدوز ايامات زوينة و la vie est belle، البحر و les voyages، وحنا في هاد الوقت حزن مازال ما دازتش 40 يوم. تنعرفوك انسان ميسر لك الله، بعدا au moins مشيتي ساهمتي كما خوتك المغاربه، مشيتي ساهمتي مع الضحايا، ساهمتي مع الناس اللي فعوض ما تمشي تشري les billets وتمشي تفاهم على جال les abonnés وعلى جال الشهره. انا كنعرف كل ما كنشوفك مع شي مشهور الا باش تشهر، راه الشهرة ما كتشراش هكا. انت هو بيبيه، انت هو بيبيه ديال السوشيال ميديا، الضحية بيبيه، كنسميوك بيبيه. علاش؟ لان فيما كان شي واحد مشهور وعنده الشهرة كتمشي كتخلص عليه les voyages باش تطلع الحساب ديالك، وحنا عارفين بلي الحساب ديالك باغي توصل مليون، يعني الشهرة نعطيوك مليون، وشنو كتعطينا مليون باش تعطينا انت عاش الدعاره. voilà، اليوم انا ماشي باش نعطيك عصير، ولكن غير باش نوبهك كاخ لاخوه. حشوم عليك هادشي اللي تدير، حشوم عليك، حشوم عليك، وعيب وعار، عيب وعار تقول تحية الدعاره. فهمتيني؟ ما كتصلي ما والو، ما تقيش الله، يعني كتمشي تصلي وتقول هذا الكلام هذا، عيب عليك، والله الا حشوم عليك. تحية كل المغاربة وفين ما كنتو. هذا اللايف هذا درتو على جال هذا المغربي اللي هو من طنجه، بدون ذكر الاسم ديالو باش ما نشهروش. انا بعدا ضرني قلبي. عمرو دير اللايف اخويا ولا تسجل شي بنت الناس هكا وتقول لها تحية الدعاره وتصورها. ما بغيتش نوريكم الفيديو، كيصور لها المؤخرة وكيصور لها داك الشيء. voilà، اتقي الله ونعل الشيطان اللي راك دابا في البهاماس في البحورات والستوريات. قتلتونا بالستوريات، قتلتونا، راه الناس ميتين، الناس راه ما عندهم ما ياكلوا. بركة من دوك السوشيال ميديا اللي كتبقاو، حشومه عليكم. دوزوا message التوعيه، دوزوا message ديال المساعده، دوزوا لنا message. بغينا نضحكوا ما بغيناش نبكيو. كنشوفوا هاد الفيديوهات هكا، كنشوفوا هاد الستوريات، راه البكا. بنادم ما عنده ما ياكل، بنادم مرمي مره. العنف ضد الرجل، العنف ضد المراه، عندنا ما يدار في المواضيع. دوزوا مواضيع زوينين الاخوان. عيب عليك، عيب عليكم، شوهتونا، راه شوهتونا بزاف كاع، والله الا عيب، حشومه وعيب وعار. بنادم ما تقوا الله صاحبي، تقوا الله. بلادنا زينه، والله يحفظ سيدنا والله ينصرو والله يحفظ المغاربة عامه. المغرب مشهور بتاريخه، بالطبخ ديالو، بالفن ديالو، كلشي. وكيجيو هاد الاشباه، هاد المخيات هادو، كيقول لك نحن مشهورين. باش مشهورين؟ بالشوهه. باش مشهورين؟ بالشوهه. انا ما كنديرش فيديوهات ولا باغي نطلع القناة ولا ما على باليش. انا اللي بغى يتابونا يتابونا، واللي ما بغاش يتابونا الله غالب. ولكن ضروري خصنا هاد القناه اللي يوتيوب، خصني ضروري نهضر فيها، حيت هادشي راه ماشي صالح. نعل جد انا هاد الشهرة هادي اللي نولي مشهور باش الناس نتمشى في الزنقة ويدفلوا عليا، يقولوا عليك تفو عليك. عيب، عيب. دابا انت وموكا وطارزان في البهاماس كتحيحوا زعما وكتبينوا لينا باللي زعما نحن تنشربوا الكوكتيل وتنديروا. عيب عليكم، والله الا عيب. روح سير للحج، سيري حجي، عطاك الله تشهرتي، سيري لمكه، سيري je sais pas moi، كاين ما يدار في افعال الخير، بالكم ديروا الشر مشرشر. تحياتي لكم خوتي العزاز وتبارك الله عليكم. واللي بغى يدير قناة يدير اللايك لهذه القناه، جزاه الله خيرا. تحياتي لكم، merci beaucoup، الى الفيديو القادم ان شاء الله.